بعد هالفيديو ما راح تضيع اي ضربة حرة، وراح يصير عندك الضربات الحرة هدف مضمون 100% مثل ضربات الجزاء. واريدك ورا هالفيديو تلعب ضد جماعتك وتخليهم يتعجبون باهدافك. وقبل ما نبدي، شحنا الواحد منكم package ارسنال، وهاي الصورة للمصداقية، وحنشحن الشخص ثاني واحد من هذين الباكجات. اللي يحب يشارك يضغط على الرابط اللي بال bio وينضم، وها هي دخل بالسحب. فيلا وياكم كينج، ويلا خلينا نبدي. ركز وياي حتى ما يصير عندك اي خطأ. بالبداية راح نختار مسدد قوي وال rate عنده عالي، مثل ميسي، نيمار، رونالدو وهواي الواعيب. حنتعلم نجيب اهداف بالقدم اليمين والقدم اليسار. نبدي بالقدم اليمين مثل توني كروس. حتى نجيب الجول 100% وبدقة عالية، نوجه الشاشة للاعب اللي اقصى اليمين ونسحب الشاشة بشكل منحني مثل ما تشوفون بالفيديو، وحتجيبون الهدف مثل الاسود. وهسه نحول للقدم اليسار وحنستعمل اوديجارد، وايضا نوجه الشاشة لاقصى لاعب على اليسار ونسدد بشكل منحني عكس الشكل اللي سويناه بالقدم اليمين، وحنجيب الهدف 100%.